الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، ونصلي ونسلم على الإمام المتقين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نعيش مع سورة النور، نعيش مع آيات كريمة، نعيش لنرى كيف كان أحوال الصحابة وكيف حال الأمة، وما هي أعظم المصائب التي مرت على الأمة، وكيف تعامل النبي صلى الله عليه وسلم. وهل الصحابة بشر أم ليسوا بشر؟ هل هم يخطئون أم لا يخطئون؟ فهم بشر مثلكم، يصيبون ويخطئون. وكيف تعامل معهم النبي صلى الله عليه وسلم؟ لماذا أصبحت قلوبنا أقسى من الحجر وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البشر يعلمنا كيف يتعامل مع المصائب؟ لا يتعامل إلا وفق ما أمره الله سبحانه وتعالى به. ما أمره الله به أطاعه، وما لم يأمره به لم يفعل. فكيف حال الأمة لو نفذت أمر الله سبحانه وتعالى؟ كل هذا في هذه سورة النور، سنتعلم ذلك ونتعظ لنسمع كلام الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. نعم، عصبة منكم أي أنهم من المسلمين يخوضون في عرض النبي صلى الله عليه وسلم الصادق الأمين، يخوضون في أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بسبب منافق من المنافقين، بسبب منافق من المنافقين، وقد ضلت الطريق. وكيف يتركها الصحابة وهي ضلت الطريق، وهي أم لكل المؤمنين، هي أم من أمهات المؤمنين، ليست مسلمة عادية، بل هي أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. نعم، كيف يترك؟ القصة لن أخوض فيها كثيرا لننتقل الدروس والعبر. فأم عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين قد برأها الله سبحانه وتعالى رغم الابتلاءات، ورغم المرض الذي عانت به بهذه الفترة، ورغم هجر أبيها لها وأمها لها فلم يتكلموا معها في تلك الفترة، رغم ما حصل وما أذي به النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حتى يؤمر الله بتبرئها ويصبح من يخوض في عرض الرسول صلى الله عليه وسلم مرتد. فأي جريمة بشعة. ولكن هل يترك الصحابة الذين خاضوا وتابوا دون أن يحدثهم الرسول؟ فقد كان ممن خاضوا في عرض الرسول مسطح، ممن كان يعمل عند أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وكان ينفق عليه المال، وأخبره الله أن يعفو عنه وأن لا يقطع ما أمره الله، وأن لا يقطع الخير بسبب حجة أنه خاض في عرض الرسول. في من؟ بنت أبو بكر الصديق، ويقول بلى أعفو يا رب، ألا تحبون أن يعفو الله؟ لا تحبون أن يغفر الله لكم؟ فليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ فاستجاب لله والرسول مباشرة، عفا، لا يقطع الخير. أما في الحديث الذي لا أريد الإطالة، أنهم بشر، منهم من أقيم عليهم الحد ومنهم من سمعوا، ولكن هؤلاء تابوا كحسان بن ثابت. الناس انقسمت 3 أصناف، منهم من سمعوا وخاضوا ونشروا وأقيم عليهم الحد، ومنهم من سمعوا ولم يتقبلوا هذا الكلام، ومنهم من أحسن الظن
منهم من أحسن الظن بأم المؤمنين رضي الله عنها، ومنهم المنافقين لم يقام عليهم الحد، بل ترك حسابهم إلى الله، لأن الله غضب عليهم. لو أقيم عليهم الحد لطهرهم الله من هذه الذنوب. فالله عز وجل يعلمنا أن هؤلاء بشر، يخبرون أنكم أيها العاصون الغارقون تستطيعون أن تكونون كأمثال الصحابة، تستطيعون ذلك، فتوبوا إلى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.